كاينه حاجة واحدة، كاينه حاجة واحدة اللي تحبس الاحتجاجات. ما يخوفوكم، ما رايحين يغلبوكم. القوة تاعكم هذه هي اللي تحبس وهي اللي تدخل اصحابكم تعاود ترجعهم لل poste تاعهم. باذن ربي ان شاء الله. انتوما دركا، اسمح لي، انتوما دركا باكونوا فاهمين، انتوما درك باش اصحابكم يجروا عليكم يجيبوا لكم حقكم، داروا لهم مشكلة باش يبقاو يجريوا على رواحهم وينساوكم. صح. لازم تكونوا فاهمين، شوف ما يحبسكم حتى واحد من الاحتجاجات، ما يحبسكم حتى واحد من الاحتجاجات. هذا حقكم. ما نزيدوش نخدموا. اسمح لي، ما تزيدوش تخدموا. كاينه حاجة واحدة، كاين المسؤولين تاعكم تاع النقابة راهم عارفين واش راهم يديروا. كل ما يدعوكم يقولوا لكم مرواحوا لازم تكونوا واقفين، ولازمكم تهضروا مع الجماعة اللي راهم يخدموا واللي مازال ما فاقوش. لازم تهضروا معاهم وتقنعوهم. احنا ما خليوش يخدموا. هادوك بين قوسين راهم يتهدوا مساكن، راهم يقولوا لهم تروحوا نحيو لكم 3 ايام، تروحوا ليسونسيوكم. على هذيك ما مشيتوا. معانا كاع حنا مضرورين كاع. كاينه حاجه. لا ما كاينش النور هذه. الناس اللي راهم يهدوا فيكم في كرشهم كاين تبن. كانوا هنا. هذوك الناس راح نطلبوا من لجنة التحقيق باش تروح تحقق على الاموال تاعهم والارباح تاعهم والصفقات. بارك الله. هاد الناس تاع les subdivisions هادو ما اللي راهم يقولوا للخدامه نحاوزوكم مالو ساندي الدار البيضاء وكل شيء. راهم دايرين علينا السيطرة. هاد الناس لازم يديروا pétition تعطيوها للمفتشيه تاع المالية تروح تحقق فيهم. هاد الناس ما راهمش صافيين. ان شاء الله. راهم خايفين منكم. حسبوهم. انتم لازم تكشفوا كلش. حسبوهم. الفرصة تاعكم باش تكشفوا كلش، جميع واحد ادالكم حقكم تكشفوه. ان شاء الله. ولا على مستوى المديرية ولا على مستوى الوزاره. عمار غول هذا راه مسؤول، والمشكل اللي راكم فيه هو المسؤول الاول عليه. حسبوهم. حتى هو يتحاسب. عمار غول وزير خدام عندكم، ماشي انتم خدامين عنده. ان شاء الله. لازم تعرف باللي انت عندك قيمتك، راك تاكل بالعرق تاعك. انت ما راكش تسرق، انت ما راكش سير في ال budget، انت ما راكش مسؤول على الفضايح وعلى الفساد اللي صار. هما المسؤولين على هذا الفساد وهما اللي يتحاسبوا. يتحاسبوا هاد الناس هادو. وانتم لازم كاع تطلبوا باش يتحاسبوا ان شاء الله. اذا كاين مسؤولين نظاف نوجهوا لهم دروك رسالة، روحوا تحققوا في ملفات الفساد والحسرات تاع الصواليه هذو. هذا الناس ماشي سراقين، هذو ياكلوا عرق جبينهم. حنا كلاوه ماشي غير حنا اللي حقكم كلاوه وتدوه ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. مرتاحين تدوا قوتكم وما تخافوا من حتى واحد، راه عندكم الحق. بالملاحه ولا بالقباحه. هذا قال لا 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 لا، بالملاحه، وانتم راكم واعيين وراكم مثقفين، ما تكسروا ما تخسروا ما والو، وما كاش اللي يزيد يمنعكم من الاحتجاج. الشرطة ما عندهاش الحق تمنعكم، البوليسي ما عندوش الحق يمنعك. البوليسي يروح يدير الامن، البوليسي ما يروح يجري مور المجرم. صحيح. ما يمنعكش تدير الاحتجاج بطريقة سلمية. 100 مليون. الناس اللي يلعبوكم بالشؤون الاجتماعية تاعكم واللي يلعبوا لكم بالاموال تاعكم واللي يدوا ب 80 و60 والزوالي ما يديش مليون، يموت في الطريق. هذوك الناس لازم يتحاسبوا، وراح تنطلق دروك pétition، راح تنطلق عملية تاع امضاءات تفوت كاع عليكم باش تتحط عند المسؤولين الفوق يجوا يروحوا يتحقوا على هاد الناس هذوما اللي راهم يحقروا فيكم. سراقين. ان شاء الله. ودركا تعاودوا تولوا قدام الباب الهيه توقفوا بالنظام ونبقاو نعيطوا رابحي dégage، عمار غول dégage. ولو مواطنين. فات الفساد والحسرة تاع الزواليه هذو، هذا الناس ماشي سراقين، هذو ياكلوا معرق جبينهم. حنا كلاوه ماشي غير حنا اللي حقكم كلاوه وتدوه ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله متحدين تدوا قوتكم وما تخافوا من حتى واحد، راكم الحق بالملاحه ولا بالقباحه. هذا قال لا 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 بالملاحه، وانتم راكم واعيين وراكم مثقفين، ما تكسروا ما تخسروا ما والو، وما كاش اللي يزيد يمنعكم من الاحتجاج. الشرطة ما عندهاش الحق تمنعكم، البوليسي ما عندوش الحق يمنعك، البوليسي يروح يدير الامن، البوليسي يروح يجري مور المجرم. صحيح. ما يمنعكش تدير الاحتجاج. 100 مليون. الناس اللي يلعبوا لكم بالشؤون الاجتماعية تاعكم، واللي يلعبوا لكم بالاموال تاعكم، واللي يدوا ب 80 و60 والزوالي ما يديش مليون، هذوك الناس لازم يتحاسبوا. وراح تنطلق دروك pétition، راح تنطلق عملية تاع امضاءات تفوت كاع عليكم باش تتحط عند المسؤولين الفوق، يجوا يروحوا يتحقوا على هاد الناس هذوما اللي راهم يحقروا فيكم. سراقين. ان شاء الله. ودركا تعاودوا تولوا قدام الباب الهيه، توقفوا بالنظام ونبقاو نعيطوا رابحين dégage، عمار غول dégage. لا يولوا يا حتى يولوا حتى تولي كاع المطعم. خلاص خلاص. زوابري روابحي قاعد يقعد. يا الشرعية. مامية هذيك الشهرية. مامية. عندنا سعيد الغول ما نسحقوش الغول. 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 عندنا سعيد الغول عندنا سعيد الغول عندنا سعيد الغول في الفن. عندنا سعيد الغول في الفن. عندنا سعيد الغول. احنا جينا ارجع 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 ارجع. اسمع، البلاد ماشي رزقه، خليونا من الحقراء. هات واحد هات. خليونا من الحقراء. يهدر على حقه، حقه نجيبه برا. Yeah. علينا مليح. ها؟